الحمد لله الواحد الأحد الصمد، وأصلي وأسلم على خير من قام وركع وسجد وتعبد ودعا إلى الله الواحد الأحد الصمد، ألا وهو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إخوتي أحبتي في الله، ها نحن يتجدد اللقاء فيما بيننا مع درس جديد من دروس علوم القرآن. وكنا قد توقفنا مع جمع القرآن في زمن خلافة أبي بكر الصديق رضي الله عنه، ثم بينا أسباب هذا الجمع، ثم توقفنا عند الصفات التي أهلت الصحابي الجليل زيد بن ثابت رضي الله عنه لأن يوكل بجمع هذا القرآن الكريم. فأول هذه الصفات زيد بن ثابت رضي الله عنه وأرضاه كانت له مميزات جعلت الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم يختارونه من بين بقية الصحابة. أول هذه المميزات قال له أبو بكر رضي الله عنه: إنك أول شيء شاب. لا شك أن سن الشباب هو سن النشاط والذكاء والقوة العلمية والقوة العملية. ثم قال: عاقل. انظروا، شاب وعاقل. وزيد بن ثابت رضي الله عنه أخبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم في علم الفرائض فقال: أفردهم زيد بن ثابت. وتعرفون في قصة أنه لما ذهب إلى المدينة أمر زيد بن ثابت أن يتعلم لغة يهود. جاء في بعض الروايات أنه تعلمها، أمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يتعلمها، أن يتعلم لغة اليهود، فتعلمها في 20 يوما. الله أكبر، انظروا إلى هذه القوة العلمية العملية. وهذا أيضا من الذي يدلك على مؤهلات زيد بن ثابت رضي الله عنه. ثم من المؤهلات والصفات الثالثة قال له أبو بكر رضي الله عنه وعمر: ولا نتهمك. وهذه مهمة، أي قضية الأمانة. فزيد بن ثابت رضي الله عنه كان أمينا ومن كتاب الوحي، لما وقع عليه خيار هذه الأمة، شيخا أهل الجنة أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب رضي الله عنهما. اختاره وقال له: شاب عاقل وأمين. ثم قال: لا نتهمك، وكنت تكتب الوحي. وهذه الصفة الرابعة بعد الأمانة، من كتاب الوحي على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكما ذكرنا لكم في قصة الصحيح، نعم، أنه دعا زيد بن ثابت لكتابة غير أولي الضرر. لما نزلت النبي صلى الله عليه وسلم دعا زيد بن ثابت رضي الله عنه لكتابة هذه الآية غير أولي الضرر. وكما جاء في كتب السير أن زيد بن ثابت كان بيته قريبا من بيت النبي صلى الله عليه وسلم. وتأمل في هذه العبارة، عبارة زيد بن ثابت لما أمر بهذا الجمع
وهذه التكاليف قال: فوالله لو كلفوني نقل جبل من الجبال لكان أهون علي، ما كان أثقل علي من هذا الأمر. الله أكبر. إذن زيد بن ثابت رضي الله عنه استشعر ثقل هذه المهمة، وهي من أعظم المهمات، قضية عظيمة، كان يحمل هم هذا الأمر. إخوتي أحبتي، وجاء من الصفات الخامسة في بعض الروايات كما في شرح السنة للبغوي، وجاء في كتاب المصاحف لابن أبي داود وغيرها، أن زيد بن ثابت رضي الله عنه كان ممن شهد العرض الأخيرة. وهذا ربما يشكل على أن أبا بكر لم يذكر هذه القصة، هذا يشكك في صحة هذا الأثر كما قال العلماء. وقال العلماء: تعلمون أن من المسائل المهمة أن الآثار المتعلقة بعلوم القرآن لا يمكن أن نحاكمها مثل ما نحاكم الأحاديث التي تتعلق بالأحكام الفقهية أو الأحكام العقدية. هذا أمر مهم، أن كثيرا من الآثار التي تذكر في علوم القرآن يذكرها العلماء وتأتي عن بعض الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، ولا نطبق عليها الأسانيد، فهذا أمر مهم عند العلماء، وهذا أمر منهجي. المقصود أنه ذكر هذا الأمر، ولذلك من الكتب المهمة في نقل نقولات كثيرة عن مسألة الجمع ورسم المصاحف وغيرها. مما اعتنى بهذا الكتاب كتاب المصاحف لابن أبي داود، وهذا أيضا من الكتب المهمة في علوم القرآن لمن اختص وله عناية بكتب علوم القرآن ويريد أن يزداد علما ومعرفة حقيقية بهذه المصاحف، لابد أن يرجع لهذا الكتاب، فيه من الآثار عن الصحابة رضي الله عنهم من الآثار المهمة. إخوتي أحبتي، هذه هي الصفات التي أهلت زيد بن ثابت رضي الله عنه لجمع هذا القرآن الكريم بأمر من خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بكر الصديق رضي الله عنه، ومن أمر خليفة رسول الله ألا وهو أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فكيف كانت طريقة زيد بن ثابت في هذا الجمع لما وجدت فيه هذه الصفات؟ قال العلماء: لما كلف زيد رضي الله عنه قال بملء فيه، فتتبعت القرآن من العسب واللخاف، وجاء في بعض الروايات والأكتاف، ومن صدور الرجال. فزيد بن ثابت رضي الله عنه كان يرجع إلى المكتوب في السطور وإلى المحفوظ في الصدور الذي يحفظه الصحابة رضي الله عنهم، لأن الصحابة كان عامتهم حفاظ للقرآن كما بينا من قبل، كان عامتهم حفاظ للقرآن يحفظونه في الصدور، وكانوا لا يخافون على القرآن على ذهابه إلا بعد ما وقعت في حرب الردة قتل القرآن، قتل القراء في خلافة أبي بكر رضي الله عنه، كما بينا. لمن أراد أن يفهم هذا الأمر يرجع إلى الحلقة الماضية، وقلنا أن أبا بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه هم شيوخ القراء والحفاظ. فجاء في بعض الآثار كذلك في كتاب المصاحف لابن أبي داود أن أبا بكر رضي الله عنه قال لزيد بن ثابت وعمر بن الخطاب رضي الله عنهما: اقعدا على باب المسجد، فمن جاءكما بشاهدين على شيء كتبه فاكتباه،
فزيد بن ثابت رضي الله عنه لما كلف لم يكتفي فقط بقضية الجمع، وإنما كان له منهاجية علمية، وهو الشاهدين على المكتوب. لهذا كان معه عمر بن الخطاب رضي الله عنهما، وعمر بن الخطاب من شيوخ القراء كما قلنا والحفاظ والعلماء. وهذه من منهجية زيد بن ثابت رضي الله عنه، ويدل على دقته أيضا على المحفوظ في الصدور عند الصحابة رضي الله عنهم، يعني يأتي بالمحفوظ من صدور الصحابة ويتتبعه، إذا كان وافقه المكتوب أو وافقه صحابي آخر حافظا في صدره مثل ما حفظ، فيكتبه ويقبله بشاهدين كما قلنا. فلما كانت هذه منهجية زيد رضي الله عنه، هو تتبع المكتوب في السطور وتتبع المحفوظ في الصدور وقبوله بشاهدين. فلما جمع هذا القرآن، أين كان هذا المصحف الذي جمعه زيد بن ثابت رضي الله عنه؟ قال العلماء زيد بن ثابت لما جمع هذا المصحف بأمر من خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم أبي بكر الصديق، ثم من طرف أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، جعله عند أبي بكر الصديق رضي الله عنه، كما جاء في الحديث أنه قال فجعله عند أبي بكر. ولما توفي أبو بكر الصديق رضي الله عنه، انتقل هذا المصحف إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فلما توفي عمر بن الخطاب رضي الله عنه، أخذته ابنته حفصة رضي الله عنها وأرداها، رضي الله عن أبيها وأبي بكر الصديق وعن سائر الصحابة رضي الله عنهم. إخوتي أحبتي، قال العلماء أهم مميزات الجمع في عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه جمع على العرضة الأخيرة التي كما جاء في الآثار أن زيدا قد شهدها وحضرها. جمع أبو بكر رضي الله عنه خاصا بما كان في العرض الأخيرة، لأن بعض أهل العلم يقولون إن أبا بكر رضي الله عنه قد جمعه على الأحرف السبعة، بينما جمع عثمان كان على حرف واحد. فنقول هذا ليس عليه دليل، بل جمع أبي بكر، قال المحققون من أهل الاختصاص في علوم القرآن والسنة، قالوا جمع أبي بكر رضي الله عنه كان على العرض الأخيرة، وجمع عثمان رضي الله عنه أيضا كان على العرض الأخيرة، وهذا لا فرق من جميع الجوانب. فجمع أبي بكر الصديق رضي الله عنه هو نفسه جمع عثمان بن عفان رضي الله عنه، لا فرق بينهما. والأحرف السبعة كما مر معنا في شرح حديث الأحرف السبعة أنها لا زالت ولا تزال إلى أن تقوم الساعة بإذن الله، وهذا من رفع الحرج على هذه الأمة، فيها الضعيف وفيها الشيخ وفيها الأمي، كما في الحديث الصحيح الذي نزل به جبريل عليه السلام على قلب النبي صلى الله عليه وسلم. كذلك من مميزات هذا الجمع سبب هذا الجمع في عهد أبي بكر الصديق رضي الله عنه، قلنا هو خوف على ضياع القرآن بموت القراء. وكذلك من
المميزات أنه كان المراد بهذا الجمع يعني كان مفرقا ثم جمع في مصحف واحد. وهذه سبحان الله من الآيات، لأن الله سبق في علمه أن القرآن سيكون مجموعا، لهذا سماه في القرآن ذلك الكتاب لا ريب فيه كتاب أنزل إليك. وهذه كلها مؤشرات إلى أن القرآن سيجمع في كتاب واحد، كتاب فصلت آياته. سبحان الله، وهذا من حكمة رب العالمين، كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. فهذا الجمع جمع لكل ما كان مفرقا ومكتوبا في السطور ثم جمع في كتاب واحد وسمي مصحفا. وهذا أمر مهم لابد أن نعرفه بمكان، أن زيد بن ثابت جاء عند هذه العسب ثم تتبعها وما كتب عليها ومن اللخاف وكذلك الأكتاف، وكذلك تتبع ما جاء في صدور الرجال، ثم جمعها في مصحف واحد كما قلنا بشاهدي عدل. وكذلك من المميزات أنه بالاتفاق هذا الجمع جمع في مصحف واحد، وكان عند أبي بكر الصديق رضي الله عنه بصفته إماما للمسلمين، إماما لهذه الأمة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما نبأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل موته لما جاءت تلك المرأة الصالحة رضي الله عنها تسأل فقالت: يا رسول الله، إن أرأيت إن جئتك العام المقبل ولم ألقاك؟ فقال: ائتي أبا بكر، ائتي أبا بكر، فهو أمير وإمام الأمة، أمير المؤمنين وخليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم لهذه الأمة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك من مميزات هذا الجمع أن الصحابة رضي الله عنهم بعدما جمع أبي بكر ما زالوا مستمرين على قراءتهم التي أخذوها من النبي صلى الله عليه وسلم، يعني أن أبا بكر رضي الله عنه لم يلزم الناس بجمعه أو جمع المصاحف، مصحف ابن مسعود ومصحف أبي بن كعب ومصحف زيد بن ثابت ومصاحف غيرهم من الصحابة. استمروا أولئك الصحابة في تلاوتهم من مصاحفهم. إخوتي أحبتي، ما هو المقصود في جمع أبي بكر الصديق رضي الله عنه للقرآن؟ قال العلماء في جمع أبي بكر الصديق رضي الله عنه كان المقصود به جمع المتفرق، كل ما كان متفرقا في أيدي الصحابة رضي الله عنهم أو في صدورهم، فجاء زيد بن ثابت وجمعه في مصحف واحد بعد موت القراء. وهذه كانت مرحلة كبيرة بعدما خشي عمر رضي الله عنه عن ضياع القرآن بموت القراء، واستشار خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وخافوا عن ضياع القرآن، فقالوا: نجمعه ونحن في زمن خير القرون، لأن إذا لم يجمع القرآن في زمن خير القرون وضاعت وانتهت خير القرون، القرون المفضلة، وجاء بعدها التابعون لهم بإحسان ولم يجمع، سيكون في الأمر صعوبة. نعم. كذلك ما الذي ترتب على جمع أبي بكر رضي الله عنه للقرآن؟
قال العلماء: أصبح هذا المصحف المجمع عليه في زمن أبي بكر الصديق وعمر والصحابة رضي الله عنهم، أصبح هو المرجعية بالنسبة للصحابة أجمعين، وأنه هو الموافق لما كان في العرض الأخيرة التي تلاها النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا المصحف جمعه نسخ غيره من القراءات، بهذا بجمع أبي بكر رفع المنسوخ، ما بقي شيء من المنسوخ، وبهذا اقتصر على القراءة التي قرأها النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حياته التي كانت في العرض الأخيرة. كذلك هذا الجمع، جمع أبي بكر الصديق، أجمع عليه الصحابة رضي الله عنهم وتلقوه بالقبول. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه: أعظم الناس أجرا في القرآن أبو بكر رضي الله عنه، فإنه أول من جمع القرآن بين دفتين. الله أكبر، الله أكبر. إنهم الصحابة رضي الله عنهم العدول الذين شهدوا لبعضهم بالخيرية والفضائل التي كانوا عليها، فرضي الله عنهم أجمعين. وصل اللهم وسلم على محمد، والحمد لله رب العالمين.